دروس نوكيسن سيك مازيغن أمزروي تاريخ أقبور نسن دي مقرانن سيك جلدان تجليدين نسن نيخسنن سيماني سالاني سلات مورت نسن أمزروي تشور ستير روكزات غرما يقبرن الحضارة وجار نكراد نيفضن نيسكواسن دات المسيح 3000 نيسكواسن قبل المسيح أطاس نتسوتين نيت القرن قبل المسيح ديسكواسن تغرما ورينسنت فرنختت تيروميين دي فينيقيين يا مزروي داخت تجن سكواسن على السو دينن داختو غي نبضل داختو غي حكمن ينني لا نحكم السو عندها دافوحا مزيان سيما من يفاتن يتودرتني مازيغن داخي الزرن سيونا ختان دا يسمان شتغر نخوت فن وعرابن سوك نكارو نتسوت طام القرن وسط 8 سيتيلو المسيح سيتي زايد عندها ابن خلدون ايضا ختي تجن فوح سوك مزروين افريقيا الشماليه دا يودونا فوح نيفض الف نيسكواسن فاتن سوك نكارو نتسوت كراد دات المسيح قرن 3 قبل المسيح اليون تدفن يمسلمن عرابن عيون وعرابن جنتيك مازيغن افريقيا الشماليه تمازغه يتجنو مزروي النيضن تاريخ النيضن يخالف سو مزروي نيروميين دي قرطاجيين يجنو مزروي يدول تماني تيروكزان نيسلام دي مسلمن شنختيت شران تغرما السيت فني مزيان دي مقران اللي خربيشني لا ناسو يشراد عمشان يتمازغه هادي نغرن عندها القران دما كاين ربي النبي اكيد الكتب نسن ورين دا يستعرض مزروين وعرابن يجاخ تمانش عقبه بن نافع يوست غادينا غيك شدنو ميديا تمازغه تامرتني مزيغن يسي ما يتعلم دمان شنغن دي هي الكاهنة تجليتني مزيغن كي تسنتوغ تسمنغات حرفين سينو ميديا دمانش موسى بن نصير يسي كرا تيمباد افضن نتوتمين تي مزيغين 300,000 نتوتمين تيسدول تاياوين تيشمجين عندها يمنا تنتيازن لسياديس اي امويين اي سوريا مانشيو غاين موسى بن نصير يشنتيزيس تي طارق بن زياد العسكر النسي مزيغن اي كيوت في الاندلس نتا العسكر النسي مزيغن عيون موسى بن نصير يحرف طارق بن زياد سوك مشان نقيرا وستيجي غادي زايد لزات سيجاج الاندلس يتهمي باطل ستفران غانيمات نقيرا داني ستوغي خسين عندها كمان نس اماني نتا اكينرون نتا كيغلبن إيروميين إنزداغن روما إيطاليان واسو أكدي قرطاجن إنزداغن قرطاجي تونس إوين تاتاس نيسكواسن تمنغان تكن الكيرا سوك زقن تاسو تكراد قرن 3 قبل المسيح أيون إمنغان قرناسن إمنغيتن إبونيقيين غير بونيك إبدان سيتاسو تسكراد قرن 3 قبل المسيح يتوسنت ني الكيرا الجنرال نعسكر نقرطاج ديك قرن هانيبال باركا داير فواحد ديالي يبدل تيشلين ومزروي تاريخ دانيس تا استراتيجية تحيليت الناس الكيرا راح ديوت روميين يجاج نتمورت نسن يا مانشيو يوراش سيك كيفوس الجنوب من اسبانيا الروما يفات سيدورار بيرينيد الب يدي سافوسين فرنسا سكوز تيفذن عسكريا 50,000 عسكر سياون كيرا يد الفيل يسفعفع روميين وكيتسحسن هل تغرسن ياوض يهداني سيبعدو بريد الطاس شرا نعسكر نسيوح يرول شرا يموت سوجريس وطاس نودفل يا هيكتوغ كورن مجرندين تقبيلين النظن ملاقاندين تقبيلين النظن امي سلتيين لي سالت توغين دي فاضاد نيروميين بلعدونسن يسيتنا كيدس الساوسن يكمنغان اكيد روما اسعاونن يعني دين هانيبال يمرض يدول تدادر غالنسيت بداني من غاني مزوار يكاودن ليش نتمدين تقارناس تريبيا وكنكارون ديسمبر سنة 218 قبل المسيح وكوين وسني من غان وجار هانيبال أقرطاجي دي روميين أقرطاجي يوتس العسكر النس ليش نتمدين تقرناس كاني توستاماس من إيطاليا سيو الناس نيكرومين ألدا سنتيو تايزيس خفالات ميتي روما يتودرت النس دانيس زواناس سموست يفضن نيت الرسم 50,000 نيت الرسم إوا يقيم دين هانيبال العسكر النس توغي تيرعا غادا ستازنان العسكر سي قرطاج يا هي عافية وقراو النس البرنامج قرطاج جنت يقيم يتراعي إيطاليا مراو 9 نيسكواسن 15 نيسكواسن بلا ما منا لا ياتف أدي يسير يطف روما الجنرال هازدروبال يوماسن هانيبال توغيوست العسكر النس يعرض ناس نيرومين وكوبريد نسن شرا يتواسغز يتوحبس شرا نيضن يموت أيون هازدروبال سيفي ناس يخف الناس وزننتي هانيبال يوماس عندما ينتيس دولن هانيبال يعير يحاري كما الناس واليو في منش سادية دينرو
غادي يغلب العسكر روما غادي تدول القرطاج يكمو ترني رومين هانيبال باركا قيمة تاسنيت كواسني برا وليوتي في روما امازونت العاصمة ايطاليا سماينوين العسكر روميين العسكر نسن دومريك نسن سمغرنتن جددن العسكر نسن السلاح نسن يسنت نتماد تسديس ذات المسيح 206 قبل المسيح يدول تيجن رومي الجنرال العسكر روما ويمقارن سيبيون ونسات تدول يتوسن سيسم سيبيون افريقي دانيس نتا اكسات يوكي ستيقضي على البحر سوا الطاسني غروبة نفلوكا ياتفس العسكر النس الافريقيا يسنت نتماد دكوز ذات المسيح 204 قبل المسيح وكنكارون نبدو يوضن سي غروبة نسن اليش نتمدينت قرناس اوتيك إلا 30 كيلومتر أدو قرطاج ستماتر مكوين فيلم ما منين سني جليدني مازيغن نتمازغا توغين منغن وكنزوار نتوسن نيت الكيرا البونيقية يتجن توغي يدوك لاكد روما قرناس ماس سينيسا ونيض ندوك لقرطاج قرناس سيفاكس أيون فيلم يتواسو غلسيت فرانسيس لتمازيغت يتواترجم استفهمو فيي يدوي غلسي قربن يا لا يوريستيرانت فرانسيسيت وكوتاي يوي زمرن استيغر أول تمازيغت ديك السوال نيت الراسن فيلم توتلايت داوال نفيي فيكيك يا هلانديس راني والن يقبورن يملغاتن يعوصن ولا ساتيفيي ستسعبن أفوح ولا ساتوفيي ونلي والف يسير داس الميروميين وجراني الريغولوس لا لسان القرطاج هاشاش اقراوني نسار القرطاج لا يمون سوغاول انا تكيب شراني نقمار نموترني غروبان سن سيد سنت غرنغ سيدنا نوجار نكراد نتميتي أنتي هانيبال أي داخل السرول سميتي تاخد هانيبال هالشنيقان سميتي هانيبال ياه سير الدين كنت نغنى الرفوس للعرسي منا سيبيون يدوي لا يستغر اوتيك استي السوتن يا ولي ساسن جديد عن يغزا جيت انا غنمسو فاي تنويت وهم ترع سيبيون غادي يسلخ القرطاج ما سيني سيفخ فنخ جان خيب سيسي ديرو مين من سادي غلاد سيفاكس سيفاكس لكن نخيق كندا نسيتي تيودي سيروميين توجد تمغيس نبابا سيليس اللي ما تبزدي لي السوفونيس بتساوي سيفاكس ما هو ميهتي دامو اميداي توشي تتي ما سينيسا سوسم تاخت سوكويونو خرم تيغاو سيوينو دا عوريتا مقراني قرطاج ودا تيقيم دايم يورا كنتي تتياس هانيبا مثلا اللي يعتلو التدويلي كيلا سيبيون انداي زاتي ميت فلتنا يقنتا الخنا في تلويت اتانت عدلو دول تيغي المنا سيبيون يفقد سيروما دايما منا كيدومي مسوفا يسلويت يشتا يشت وكي فوادن وجارن وكي قفان يقنتا الخن فارعي تلويت راحوا للشين كنت نخنحو في سيون سيبيون شوفوني بابا مهاز روبال نتا الا دام قراني نزدا نقرطاج ين كيت سيلان لا ندفرس ما يتقلان عندها يركز من سيفاك أدا السيغنيك كوش نقرطاجو كويون سيبيون وجارن ماكيوغن ريغولوس
يتاكوش ديك لا تغزو تا ولا في النسك تحنا غادي تيجي البدا تنغي تنم. أتانا يونسي لولو يجن فالي تاوي تاون زان واقلا أكيد ترناوت. إذا توشي دا يونسي لولو كواس دك تيود سيبيون اللي يجن نفتاس يتفرك هاد الفلو صبيح. أمي وكان يعني من غنبين. ولت تا تنسو تلت دامز دير نقرطاج. يا هايون سيبيون اللي خصاص يقرطاج ديك تنكاروت الناس. صدرني غير تيغراد نتقال فينا. يقن تشكيلة تيلي تان الكايت وش داسن. اش يوست باسيليسا لا يويتين غديسني مقرانا التياتف اسقوف سويلا لو تراس السن ميدا ستوشيد وجار ما يتيدي يوسن صغدد واللي ما نشات دول نفوق العلم ميدا سنتوشيد افوح نتيسن النفوس. الزول ماسينيسا امانيت اللي تيوي تشراني نغديسن أتاني وطود فرير نهاز روبا اللي ديسني يغزر. اللي سمتاي سيفاك سيتغرسن ياو سير سني خكراد نوسع. سورفيي ماسينيسا اتان لانيا مجرد سيفاكس وكويون تيفاوت تسرتا سين سنت كنت مراوني يفضل. وجرفو حتى مراود كوزني يفضل. ماسينيسا ولي سادي خمي كوزني يفضل يفاد كدود نيس نقول لنا هاد خف نقص في السنتار الناوت ما كاين سوغا وزنش امي سني وسردينو است السرغا امسقاد نسيبيون تا يوتيديوس لو جليد امي قايس مومي سيبيون اذا نخص جيد يقنت شكات تسند الرجل نشت سوفو نسب يسدوك نشكدين زداغ نقرطاج ايو يوزراج تادوك لي غاكي تروما يا همنا تمسن غد دويكي تشتو غي دوكل يوزن تيي دا مسقاد لو مفارا غانكارو امنا تشندي سيبيون نتا اللي تشتي تيدوك لا تقبور نيروميم يا هاسو الا يستيشك دام زيرت جار روما تقرطاج وكزغاسي سيبيون الساينس هذا رزي غاتسراتيغ سيبيون سما كيخلص ولنس هاد المساواة من هاد النفاق تكويوني من غانو ديك لا روما تقرطاج سيبيوني نا تم غيست وزراكينو خيشم لا تسوجات تادوك التواجاري دروما يا الا يخص المسفارة سيبيون اللي يسنت أنا جليد النوميديا دام دوك النقرطاج عندما يخبسي السيتي دا مزيرد روما يحلا تردزات هلويت راح لا ترتزا ما تستوش سيبيون إلا إنايك ما نسادين رو واري من غان سيبيون تنروي افريقيا امنين رو اي ايبيريا يقنتي يا كايوس ليليوس الصيود غوا اليودو يودو ايون تسومال نسيبيون وقصتي دينو نشينت ولزم مرغلاتيش نتغتست عندها جاري ديمانو قيمو كان من تستنا ما يساديني هاز دروبا سوفونيزم سوفونيزم مرو ميفات قيمت تنمارت تزردو السان ميكس كفاني من غان جودرتي تلويت سوفونيزم أتنولي ستاف التلويت تيميديت أنداين تنويا سنتكرومين تنكارو تنسن سوفونيزم
سوفونيزم. غار شرطي غير الكرومي غار شرا راي ما نشتي ما سينيسا أنا اللي تقارض. يشت انتي رجت ولي يشتي ايرومين لا نخصنا رده القرطاج ايوا يحتي ما سينيسا تلان داي جلدي تنش تمطو تنش راح جون أكيد سنمناغا الميتولي تغيمي كمنا غنسيبيون لا تيجي الراس. ليش أنا من غالميتولي قيمي كمنا غنسيبيون يجنو الراس. عند بالي لا القرين زار القرطاج. يعني سول السن ما يتنتي لا يقنيت ما نغيت. أو نيوش نيكرومين تيروك زادواتي تاكاس تيكركاز نيسرداسينو ساو نزام يتودر تنغوضا في الجير هذا نغتصيو دل ترناوت. أي تشازي كنتي فاوت سمني قالوا فن ارتيرا كايوس لاميدوس هادي سي مابريد اوتيك يسارقا سنقو يحضاي دي سنة بالطولو متشو التياس يشكن تستراك تذات تسردا سنة غاتفاسي تمرسيوت يميتو غاتفوت أزق النية دا تنقص يتمرسيوت نو سنقو. بركا يسيك تشرجليت دوستي تربج ما السينيسا نيتا تخمس خسيرتا. غار جبد سبيون اللي خسر داسنا ويسي فاكسيتر زبون توكي تران دفرتي تايني رولان دغيا يرتاح تنسير تاع
رزنا سي سخوانت. للتصبيح الذي مطرن. غير نمشي السيافة يدو جارن ولا ما تيزيت نزقلتينو. تيد التاسيفاك سمي وكان تقيم داكي ديال البدا. ما نشكيو غتجد تادوك لي غاكيطروما دما من دا شي فنات نعرت سايت ماشي مزيغن دوي كانت زمرات تياوي ترناوت يتجلديت من نشطان قرانت يحقا نشتو دايما تسحول لديش نتمطوط مارت غيل دان نغزل دار المدينة غير توسلب السنتوتف سوفونيس بوكولينو يودنك السنة زواغ في تاموسني منين اللي ختما ترى دوينو فاضا دينو غمقران اين ما السينيسا يوضاني تمندي في تامشينت فتانو لي وكس هاديك السوفونيس تيما يستي اللي يقم هذا ما سينيسا لا يطفت الغرم اليود الطلا يهود رولا تجلي داني ساسل النسا ديالي دمشو تغي لي خشم اللي يقيم قشم Massinisa. Oderik fascinero minilirtra. يا هادو نشنو جليد هاد جايني خصك كيش نجليد تيدول نتايا ميتي تامغيس وجرانا صورفية تافديت شران تمتانت ادرو ولا غزوك داكازنا رومين افيد نتا وغرشي اللي شرانو في السايك كيلينو اداش زوقيغ هاد غتساغ غي كيلينس اماني تيتسيفاك سما سينيسا لا يتونرا يدو الا دان كروف يهدا يرو ما يكسادي ما يسيدي لا يقن نتا جليت اكيد توكدو النوميديا اك ولا اللي خني خصها تكسا خيروما ساستيسيغ سوفو سينو خلسي بيون تجليت ستستقن ما يتقن سيفاكس واللي سادي زمري جندينا هاتيني تغاوسا تيقن تجليت انت تريد ستيسي غاش كتجغ وجراش سيبيون ما يديه ليقن ايون سيبيون هادي زمرات تيسلول تنطط نسيفاكس تايا ياهو اللي زمري تما سينيسا سيفاكس الا ينكرف تاجل ديت النوميديا تدوار تكفس ما سينيسا نغلا تسني دفريرن زوايا بأوتيك أتنباي ثاني وذان تغرش هانيبال أمي دايت تجي تدول القرطاج هذا شي فن وتقبروا ما تكودي هانيبال
يحسن راوي النص فوق العنت سدوت تاخذ والي سيبيون هذا سنو شتافرا كروميا يفدر هذا اختي سيني كودار دار غير يحضر إيك تخص قرطاج أفرا وغري اللي وزر فاشني بلاضغ يوت الهوان نشدا مازوز رزت الدغيا أمري يا هون تسقمي ضفرا من هاني بلدي نتاوا من تيدول هاني بالو اللي سادا اختي الروان من تيدول دمرناي إيطاليا علاش يجي قرطاج تسويتسيا أنتي وديت لا تدول تشني بدي مشوبن ثاني سمي وليدا ينترناوين إيطاليا هدني ليا ليش مجان روما هاني بالا اليوذ تغر الخلايق قل يا سيال الدين كنت نخن نسبت من غان راح ونغيس نسبت من غان افراح ما يتخسدات تيني دا هاز روبان تخسدات ندول دي بناني قرطار كنت نخن نزل نسيبيون قاوس بحن دينخ امنا دا غدر زانا فراد انا خانا تسوفق سكويون تيتي وين امن سياد زاسا دا غدجنا ندول تغاوسي وينا بابن تغاوسي وين شكا كون السلقة 10 جتان غافو حسكم سبجار دوف كاعني ما نوام يغزا غنسميتي هاني بالا من التياس يودو يودو تعافوا الكيتا بس نساولي لي وين سيفن هي غادي وجلي تسيفاكس يويي ما تسينيسا واللي غير تغسفونيس بدي قلنا انه مخيب نسيفاكس يونس الطاس انت نلتو غادي نتات علي نسجع تغني بنيت اليدو غادي يخرز يما درني دولت دا من الليل يا سوفونيس تياش قباش كراش غادي نسرش لي ما نسكت ودي يتسجى لي ميرسات كذا تسياد زات لي تونتو تينو لو كمشاني مزيان يجاجنو مزيرني رومي رجوي هتسيو الخصيبيو أتنغارش سيبيون دارومي وغرسل لي شراني دني في روما كايوس ليليوس إنا ما تسينيسا أتان سيبيون إلا إنا ياسا تخرسياو جل ما السينيسا التايد دي يتجد أدي يغرسني سيني روميان نتا ينجال لي تيلا غاش متسنقرو هذا نجال لا الزولة يا مرنعي سيرتا رومات سمغرشك سواتي يدو سوفوها مقرنش هاك تا مزغا السود زدول تكفوسنا سرناو تتيزي زنا اللون ونرو ايو دا سنمرا مقران تغي التسمية رومين تجلداني قبورني مزوارنش سمغرنتني اللي كان نشي ما ينوتن يدو اللي ستجد غاوسي ويناك ندا يسمطوت ايا سوفونيس سورفيي ما سينيسا هاكاك ستين غفسو من زغنش نسلاس يالي جنو جليد السولي تورد نتا فوين تمطوت واللي تامغي ساكي تجني اللي سنهاز دروبا لا تغرش تدول تمشومي توكنيت نسني روميين هتخش تبزز تالي دام دوك الهانيبال هادشك تستا غي تيدوك لا روما تدولت تمدر ندلو فضا واللي ستردو سفراينو قلت غير لا طاسي كمانش مشي نتخسر غا ما سينيسا تميتي دان دايس ترناوين تي مقرانين النش داني سولي دا دغري ميت زيشيوس نغاستي سيد دا زوار دا عوريد ميتي يا فوح سيفاك سي الروز دا ستيقي مشرا سواناين وقدو دا رومي
نتا تمطوط النص تجلد النص هاك دمي غرستو السويد ولت نروما جاغ في الشام نزغل نشام السينيسا عندما يساباش تيسدول سار نش تمقرات إنيا سيما سينيسا أتان اللي غسنو جيغتي وسين نش نرشل ستومرت أتان سلغدا غادمتغ أم يشن جليت أم نادرو لغوكس نكون قرطاج يا مسيني سايطف يما يزيك تغيجو دايما نستي تيجي تداري كفاس النيرومين إوا يدوان غارس مسينيسا رسوم أن إنا يسول الناس هادي يشراني ما يكون نغيس أتناز نتا فكان سوفونيز بستافيا غير قرطاج نياس ما يصدقن إنو الدور ستوفرا من نستة تغاوسا يا هايشا سمو تسري سرداس يتراسنو كباراز واسينو كراونو كدو دارومي سو بالرح يخشداج اللي نتمازغ هذا شوش خي الدور نترناوت وسنوش اللي كي تجنوش اللي ذا براني يتواكزن دا دغري يدوان سنو جايم سقاد نقرطار يوسر نقراو نقرطاج رزانا فرا لامان يتو سنتني من غيتن سي سنت نتميضي مراوطان ال سنت تميضي سين سي 218 ل 202 نيسكواسن ذات المسيح قبل المسيح مسينيسا يسيمر يفرح كي سي تجديد نتمازغا يميس نتمورت النس دوفنا النس سي فاكس لا دون النس شراد من قل زات نو مزروي تاريخ نتمازغا نتا في جليد افريقيا نوغافاي افريقيا الشماليه تاينس تنبط نروما تاينس لحكام الناس الا مديان نيوجرتن الماتا نيوغورتا ميسن ماسينيسا توغي تشات دي روميين هالي نداسوش نتمادايت نتيدو كلان روما يا هم در نخلص مكو دي قيمة تمسوسا دي روميين نغاني كنسا نيسكواسن 7 نيسكواسن هالي دني توطف يتميضي سا نيسكواسن دات المسيح 206 نيسكواسن قبل المسيح يوشيو دكوال نسبو خوص الكروميين سيت فندلو خجون الحبس يموت دي سيتميضي كوز نيسكواسن دات المسيح 104 قبل المسيح